البنات الغرزه الفرنسية كنت حاطه لكم الفيديو. هانتوما بحال هكا ندير غير جوج عقيدات بركة. غادي نشوف الا كان جالي الطرز ما يجيش من الفوق ما يجيش هابط، بارك نكتفي غير بجوج. وغادي دابا غادي نتبع هاد الخط البنات، هذا غادي نمشي معاه كامل. البنات كنتبعوا هاد الخط هذا اللي عندنا هنا، وكنبقى نديروا الغرزه الفرنسية كما كتشوفوا. منين طلعت الخيط من تماك غادي نعاود. هانتوما هنايا كملت الغرزه الفرنسية معمراهم، وهنا خليت الوسط كما كتشوفوا. غادي ندخل معاهم هاد ال couleur هذا blanc cassé، اللون blanc cassé يعني فاتح كما كتشوفوا. غادي نديرو هنا في الوسط، غندير الدقة الفرنسية غنديرها بهذا اللون. البنات بالنسبة لهاد الورقة انا ما دايرهش، ما قسمتهاش، خليتها هكا. نتوما قسموها البنات حتى لهنا بستيلو، قسموها في الوسط يعني حتى لهنا بحال هكا كما كتشوفوا لهنا، قسموها باش تجيكم سهلة البنات. انا غادي نخدم، شوفوا معايا البنات، كنطلع الابره وغادي نجبدها نص، ما نخرجهاش كاملة، غنخليها بحال هكا. وغادي نجيب الخيط، غادي نحسب شحال غادي ندير، واحد شوفوا كنكون وريده بحال هكا كما كتشوفوا، نجي بحال هكا وكنجي من عاود. بحال هكا البنات. كنهبط لهنا وكنطلع عاوتاني من هاد الجهة. شفتوا بحال هكا. كنشد الخيط نتاعي وكنبقى نلوي عليه، كنلوي 10 على حساب عيني ميزاني، واغلبيا كندير بالحساب، يعني شحال ما درت فيهم كندير حتى هنا. مثلا هنايا درت 14، هكاك غادي ندير. هنا درت 4 5 6 7 8 10 11 15 الدورة اللي كندور عليها على اليبره، وكتخرج الشكل بحال هكا كما كتشوفوا. بحال هكا البنات. ونرجع من هاد الجهة. 1 2 3 6 7 8 9 10 11 12 13. كنبقاو نجبدو الابره ديالنا غير بشوية كما كتشوفوا. بحال هكا. غادي كيفاش كيجي l'hybride. دابا غادي ننتقل لهاد العريش هذا اللي كنت خليت. السلسلة البنات عادية، تقدروا ديروا السلسلة ديال بحال هكا، ديال كتجي بحال هكا، تجي بحال هكا البنات. ندير الخيط صغير غادي شوفوا تجي بحال هكا. انا غادي ندير واحدة اخرى، جبت لي واحدة اخرى ماشي هذه. سلسلة، اي سلسلة تقدروا ديروها كما قلت لكم. البنات اللي ما كيعرفوش يديروا الدويدات، راه كاين عندي الفيديو في اليوتيوب، راه حتى الدويدات بعرض البطيء، كاين عندي بالصقلي كاين عندي بالحرير. هانتوما البنات دابا هنا غادي نخدم انا هاد السلسلة. شوفوا معايا كيفاش غادي نعمل ليها. هي normalement كتخدم بحال هكا، كتخدم بحال هكا البنات. ها كتهزي واحد شوية منها وكطلعيها منها بحال هكا. ها نتوما normalement هي هكا كتخدم. دابا مع المرمى، انا عندي مع الحمالات المرمى مع الكاميرا راه ما غادي نقدرش ندير بحال هكا، غادي ندير بحال هكا البنات. ها نتوما البنات هكا غادي ندير لها، هكا غنديرها ساهله بالنسبة للسلسلة. البنات هنايا غادي هنا غادي ندير الشعل، الغرزه الفرنسية البنات. ها نتوما الغرزه الفرنسية هاد البلايص هادو، ندير لكم غير هادي كما قلت لكم، وحده حدا وحده، وكتجي دائريه. نتوما كتزيدوا تعمروها، ما كتخليوش هاد les espaces يبان، يعني هاد الخاوي هنايا ما خصلوش يبان، تزيدوا تعمروها البنات. خدموه غير بشوية عليكم. هذا للخيط هنايا كنكمل الغرزه الفرنسية هنا في الوسط كما قلت لكم، كنكملوا باللون ديال الثالث. المهم هاد اللون هذا دخلت معاهم. من بعد ما كملت هاد الغرزه الفرنسية غنديرها حتى هنايا، باش ما نطولش عليكم في الفيديو، غيجيكم طويل الفيديو، غادي نحاول انني نشرح لكم ونخلي لكم الصورة ان شاء الله باش تشوفوا كيفاش طلع لنا الطرز. بالنسبة لهاد الزواق هنايا الفوق غادي يكون عندنا الطرز هنايا بهذا اللون والفرنسيه، والدويدات كنكملوهم في هاد الوريقات وهاد السلسلة هذه. الا عجبكم الفيديو خليو لي تعاليق ديالكم. الا بغيتو ان شاء الله نستمر معكم الفيديوهات ديال الطرز بالصوف شي واحد اخرى ان شاء الله، خليو الاراء ديالكم في التعليقات، وما تنساوش تبارطاجوا معكم القناة باش تعاون فائدة، ولايكات نتاعكم طبيعة الحال. وغنخليكم دابا في امانه الله وحفظه، فيديو قادم ان شاء الله.